ايونس. نعم. السلام عليكم. السلام. يا تروش حوال الشيخه؟ لاباس حوال الشيخه. هاي مليحة. هاي مليحة. الحمد لله. اخالي حبيت نسقسيك. البارح في الدرس الشيخه قالت لي 1 زائد 1 يساوي 2، قلت لها لا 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 راكي غالطه. قلت لها 1 زائد 1 يساوي قلب 1. يا حوجي. ها والله. خلي. ها والله. كي قلت لها هكا؟ ماتت بالسعادة، ماتت فرحت. يا ها والله. قالت لي السلول. خلي الله يبارك. واه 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 واه. السلام عليكم يا جمهور العزيز، حبيت ندير هذا الفيديو توضيحي. حبيت نقول لكم حاجة، ما ديروا على حتى واحد، ديروا عليا، ديروا علي. انا ما نعرف لا نقرا، انا بوهالي ما نعرف نحسب وقليل الفهم، ربي خلقني هكذا والحمد لله. السمع من عندي ما تسمع ما عند حتى واحد، اللي يحب يطلع المشاهدات يطلع من جهة واحدة اخرى. انا بوهالي 100%. بلاد ما عندي والو، ما هو غير كارتون ازدياد ما بقالي والو، ما عندي والو بهاد البلاد ما عندي والو، ما هو غير تيزيريا والخضرة ما بقالي والو. برحلي بالمقاطعة وبرحلي بالناس اللي خدموا فيهم. يمسا. نعم. واش قراتك الشيخه اليوم؟ قراتني العلمية اسماء الحيوانات. يا حو. ها والله. راهم هنا. راهم هنا. يونس. نعم. قولوا لنا عليهم، سمينا الحيوانات هذو. كلب عالمو. ايه. جراني. الله اكبر. سردوك العرب. بالعقل، ورا سردوك العرب. هذه. ايه. سرديني. الله يبارك. فاكرون. خلي. هذا ما نعرف وشنو. ايه. حناش. ايه. ميمي. ايه. دبور. ايه. المل الاحمر. صحيح. فاكرون. ايه. دجاجة. ايه. الجمل. طيارة. الله يبارك، خيرات ربي. الشيخة تاع العربية قراتك هكذا؟ ايه قراتني هكذا. واش قالت لك؟ قالت لي انت الاول. فيه؟ في القراية. الله يبارك سيدي. خلي. يونس. نعم. الشيخة تاع العربية واش قالت لك راح تخرج في المستقبل؟ قالت لي راح تخرج كيلو تاع الطيارة. يا حوج. ها والله. الله يبارك سيدي. خلي.